مرحبا، أهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد وبوصفة جديدة. بفيديو اليوم رح نعمل عجة البقدونس اللي هي غنية عن التعريف. فينا نقدمها على الترويقة أو الغداء أو العشاء، وبآخر الفيديو رح قلكن شو حاطة بقلبها. فإذا كنتوا جداد على هالقناة ما تنسوا تعملوا سبسكرايب وتضيفونا على انستغرام وفيسبوك، حسابات بتلاقوها تحت بالدسكريبشن. وهلأ خلينا نبلش. لهالوصفة نحن بحاجة ل8 بيضات وباقتين منقيين من البقدونس و3 بصلات صغار وملعقة ملح ونص ملعقة سبع بهارات. أول خطوة رح غسل البقدونس المنقى بمي وملح وانقعهم لمدة 5 دقايق. كتير مهم كيف منغسل الخضرة لأنه المي وحدة ما بتكفي، لازم يرفقها يا ملح يا قراص التعقيم يا خل. تاني خطوة رح افرم البقدونس والبصل ناعم متل ما بفرم للتبولة. تالت خطوة رح اكسر كل بيضة لحالها، هيك بتأكد انها منا منزوعة قبل ما احطها فوق البصل والبقدونس. رح ضيف فوقهم ال7 بهارات والملح واخفقهم بالشوكة. وهيدا شكل مزيج العجة. رح حط ملعقتين كبار زيت قلي بمقلاية تيفال وحطها على نار متوسطة، واخد كفكير من العجة وحطها بالمقلاية وزبطلها شكلها. بس تستوي من تحت رح اقلبها لتاني ميلة. وهيدا شكل العجة النهائي. أنا بأول فيديو قدمتها مع اللبنة، بنصحكن تجربوهم سوا. وهون منكون وصلنا لآخر الفيديو. إذا عجبكم ما تنسوا تحطوا لايك. بشوفكم بفيديو جديد. باي.